It's me on the track, bitch. نحكيو على واحد من اهم ال producers في ال scène ال rap الجديدة في تونس. موزيكته غامقة، دردرة، جديدة. خدم مع أكثر من 40 artiste. معناه surtout في الألبوم الأخراني نتاع تشيفي، ال Comeback Season. Let's meet سميتي. It's me on the track, bitch. سميتي عنده 5 سنين من اللي بدا الموزيكا، وهذا ما منعوش باش يخدم واحد من اهم واكبر les projets ال rap في العوام الاخرانيين. نحكيو على البوم Golden God، اللي هو collaboration ما بين سميتي و collectif Pas Comme Eux. بالالبوم هذايا سميتي هزنا في تريبات ياسر مختلفة على بعضهم. سمعنا R&B، سمعنا hip hop، électronique، dream، سمعنا trap. اسمعنا، الحاجة اللي تميز الخدمة نتاع سميتي l'utilisation نتاع 808 رزينه، هذه اللي هي تتسمع في basse، تقعد برشا في الوقت وتحسها رزينه. فما ال hi-hat syncopée هكا تس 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 تس. و syncopée معناها يجيو في وقت تحسوا مش وقتهم، والا يتيحوا في وقت imprévisible. حاجة هذه تخلق un effet نتاع rebond، تخلي الموزيكا حيه، تصنع une tension rythmique، identité واضحه، ويعطيو impact لل rappeur. بطل العالم. انت.